طبعا نحدث اغنية جديدة، سمعوها سمعوها. يا مدلولة اشبقى بعمري غير الآه والونة، وحبيبي ساكن ببغداد وروحي ساكنة ببغداد. وعلى المطر، على المطر ودون الحبيب نروح. على المطر، على المطر، على المطر، stop stop stop. طبعا راح اسولف لكم عن السوالف القديمة بال91. طبعا انا من المبدعين الذين كذبوا في العراق. شلون؟ شلون؟ انا اقول لك شلون. طبعا ناظم الغزالي كان يمر علي ياخذ اجازه من المدرسة. شماي. ايوه، ياخذني عركات ويا المدير. يقول لي ايش كتبت له؟ انا كتبت له: بهذا يا سمرة من تمرين، بهذا يا سمرة من تمرين، حلوة من قدور. جاء اتصال، الو. مو هذا. الو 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 الو. طبعا هلا، وشلونك؟ ماكو، قعدتك فارغة هنا. أنا ما هو انت، اي والله حرامات، ما هو خوش جمعه. لا، جماعتنا صوف البقردش وموسى العمرتش. الله. وحسين شغلاوي. الله، شماي. اي والله، وعلى الفرقة الموسيقية الجميلة شمال شمال لاخواننا، ونرجع ونقول راح اسمعك احلى تحية بين السماء وي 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 وي. اخوان، العسل ايش يحتاج؟ نحلة. سمعوني تحية للنحلة. بعد ابوك استوى. ابوي، انا اقول لك ابوي ايش سوى. ابوي، تعرفين محمد علي كلاي؟ اي. الملاكم؟ أي. الله يرحمه، ابوي موته تموت، سقطه سقط، يطقه بوكسي منا، يجيبه منا، يرده منا، يصعده منا. ايش بيك؟ هاي احس احلف لها. ابوي محصل حزام اخضر وحزام احمر وحزام اصفر. اي حلمات والله، لذا الحزمة رادوا يوقفونه بالتقاطع. لا والله. والله محصلين كرهن. ابوي اشارة نادر، ابوي ملاكم نادر، ما تحصلين عندنا بالعراق. ابوي حتى تحاميل الطوق. حامل شنو؟ حمالات، حمالات قصدي، مال اذا شيارات مكان الاحزمه، لان تعب من الاحزمه، وايد احزمة، فهذا طو حمالات. بعد ايش تردي؟ هسه انا طلعت علي، سمع الفقرة الكبيرة. شنو هي؟ سمعي. شنو هي؟ قول. ها، نسيت احكي. ابوي يوم من الايام شاتوا عليه حوالي يمكن بال 20 30 نفر. عود يقتل واحد واحد. أربعة أربعة. يا سبحان أربعة الله. طلعوا يقتلهم. سبحان الله. طق راس منا، طق راس منا، أبوي موتهم، بحيث إجا أبوي ما عرفته. لا. والله. شلون؟ وشم زورك، حتى بوشه يطح كلات، طقه كله رجع بكله، موتهم تموت. عسل. وارد هاي عليه؟ لان انت مو حلوة شي، اكيد عليه. عسل. دقيقة، هسه اجيك. كم شي كم شي بالطه، هسه اجيك. عاد وين هاي رايح؟ الناس، هاي الناس مو مال اوادم، انا اعرف شلون اتفاهم وياها. لا لا، اقعد. ما كم شي بالطه، لا وشك، هسه اجيك اتفاهم وياك واجي اتفاهم وين قاعد؟ وياك. وين وأجيك. رايح؟ وشوك، هسه اجيك. هذول يرادون واحد بصفهم مثل ابوي، انا جايهم هسه. وداجي، هلا. تفضل حبيبي، تفضل. سمعت حكاية من ساعة ذابينها عليمن هاي؟ عليك حبيبي. عليانا؟ ايه. مو اقول ماكو واحد حلو غيري بالمنطقة. لا، مو وياك. شو عليمن؟ هاي وياك. يعني انت متاكد؟ متاكد. شوف، ابوي كان يبسط 4-4. إيه. فوشك اخربطك. إيه. كذا خربط هذا. شو نسوي يعني؟ كذا 4-4، تعال انا وياك. لا، انا اريد 4-4. وياي. مو اخاف اظلم حق واحد وتصير سالفة. أوه، تعال وياي بالله، عوفوا علي، عوفوا، عوفوا علي، عوفوا. يعني مترهي هذا. مترهي. خدك والله كله، خدك كله. تعال.